من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم، وكان عندي واحد الالم ما نقولش لكم عليها في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض اللي غادي نقول لكم دابا، فما عليكم غير بهاد الوصفه، ديروها بعينكم مغمضين غادي تخلصوا نهائيا. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه، الكحه، ارتفاع درجات الحرارة، الزكام، العطس، الحمى الشديدة، فهاد الوصفة هادي غادي تخلصكم من سعال الحاد، غادي تحيد لكم الضيق في التنفس، وكتدير حتى المناعة، يعني كتقوي لكم المناعة. فكيف ما قلت لكم غير جربوا هاد الوصفة، غادي تهناو وغادي تشكروني عليها. بغيتكم كاملين توصلوا هذا الفيديو هذا لاكبر عدد ديال اللايكات باش يوصل لكثير كثير ديال الناس وكل شيء يستافد، ولينا الاجر وليكم. والله شافي الجميع، بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. بسم الله على بركة الله، غادي نبداو الوصفة ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا، اول مكون اللي غادي نحتاج اللي هي عشبة غنية عن التعريف، اللي هي عشبة الشيبة. بزاف الناس ما كيعرفوهاش، ولكن اكثر ديال الناس كيعرفوا هاد العشبه هذه. انا غادي نخلي لكم الاسماء ديالها هنا في صندوق الوصف اولا في الفيديو ان شاء الله. فكيف ما كنعرفوا ان الشيبه غنيه عن التعريف وكنستعملوها في بزاف ديال الاستعمالات، سيرتو حنايا في المغرب فكنستعملوها في الشاي ديالنا المغربي، ونتيجتها رائعه، كتسخن لنا الجسم ديالنا. وبالنسبه للفوائد ديالها في هاد الوصفه هذه، فهي غنيه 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 بجميع الفوائد اللي كتكون غادي نبغيوها في هذا الفصل هذا، سيرتو الناس اللي كيعانيو من السعال، من الم الصدر، من ضيق في التنفس، من ارتفاع درجه الحراره، من الناس اللي عندهم الزكام، اللي كيعطسوا بزاف، اللي عندهم الحمى الشديده. فهاد الوصفه هذه غنيه عن التعريف وغادي تعطيكم نتيجه رائعه رائعه رائعه. غير تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير اللي غادي نحضروا بها هاد الشيبه هذه. اول حاجه هنايا غادي ناخذوا واحد الكاسرونه كيف ما كتشوفوا، وغادي ناخذوا هنايا هاد العشبه ديال الشيبه كيف ما كتلاحظوا. غادي ناخذوا هنايا هاد العشبه ديال الشيبه اللي كتكون بطبيعه الحال مغسوله ومنشفه. كناخذوا هنايا واحد الاوراق ماشي بزاف، غير اللي غادي يكفيونا في هاد الوصفه هادي. ناخذوا هنايا واحد الكميه من الماء، غادي نوضعوها هكا على الشيبه. ودابا مباشره غادي نديروا هاد الاوراق ديال الشيبه اولا هاد الاعراج ديال الشيبه فوق النار اللي تكون متوسطه، ماشي مهيله وماشي مزجهده. كنخليوها واحد 5 دقائق حتى كتغلى لينا مزيان، وعاد غادي ندوزو لتتمه الوصفه. هنايا غادي ناخذوا كيف ما كتلاحظوا، غادي ناخذوا هنايا الليمون اولا الحامض. فالليمون اولا الحامض كنحضروا معكم بزاف هاد الوصفات حيت نتيجته رائعه وكيصفي لنا الدم ديالنا، كيصفي لنا الدم ديالنا من السموم. وكيف ما كنعرفوا ان الليمون فهو غني عن التعريف ونتيجته خطيره خطيره، نتيجته هائله للجسم ديالنا، غير الناس ما كيعرفوش الفوائد ديالو. ففيه واحد الماده اللي كيف ما قلت لكم كتحيد لنا السموم من الجسم. غير في الصباح الا فقنا ودرنا واحد الكاس ديال الماء دافي اولا ساخن واحد شويه، وكنديروا واحد نصف ليمونه هكا معصره في الماء وكنشربوها، فعنده فائده كبيره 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 للجسم ديالنا. حتى الوجه ديالكم ما كيبقاش فيه يعني هكا نمش ولا كلف، وداكشي كيصفي لينا الوجه ديالنا وكيصفي لينا الدد ديالنا من الداخل. فالليمون عنده كيف ما قلت لكم فوائد زوينه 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 للجسم ديالنا. كيف ما كنعرفوا دابا كيف ما قلت لكم عندنا هنايا الليمون الاخضر والليمون الاصفر. فاذا توفر عندكم هذا الليمون الاخضر كيف ما قلت كنقول لكم انه عنده واحد الجهد في الجسم ديالنا، كيساعدنا اكثر في هذه الوصفه، كيعطينا نتيجه اكثر. الا كان متوفر فديروه، الا ما كانش متوفر بطبيعه الحال غادي نستعملوا هذا الليمون الاصفر حتى هو نتيجته رائعه. صافي هنا كيف ما قلت لكم غادي ناخذوا هذا الليمون هذا اولا الحامض، غادي ناخذوا منه واحد النصف ليمونه. هانتوما كيف ما كتلاحظوا هنا غنديروا هاد البذور
على هذا الشكل. غادي ناخذوا القلب ديال هاد الليمون هذا، كما كتلاحظوا هنايا زولت ليها هذوك البذور ديالها. كما كتلاحظوا الخليط ديالي ديال الشيبه اولا منقوع الشيبه ها هو كيطبخ ليا. دابا ضروري ما عليا غير نطفي عليه مباشره المحلول ديالنا، فكنضيفوه وكنكونوا محيدين منه المكونات. هاي كيف ما كتلاحظوا راه مازال ساخن، ومباشره ملي كنضيفوه فوق هاد الحامض هذا، مباشره ملي كنضيفوه ضروري ما نضيفوا هاد المكونات اللي غادي نوريكم دابا، حيت مكونات رائعين وضروريين في هاد الوصفه هذه. والمكون اللي غادي نضيف اللي هو القرنفل اولا المسمار، فهو غني عن التعريف ومعروف بالنتيجه ديالو اللي غادي نحصلوا عليها بالنسبه للناس كيف ما قلت لكم اللي كيعانيو من الاعراض اللي ذكرت لكم، اعراض اللي كتجينا بكثره في هاد الوقيته هذه. فبزاف الناس كيعانيو من هاد المشاكل ديال السعال وديال الالم الصدر وضيق في التنفس وارتفاع درجه الحراره والالم اللي كتكون في الجسم ديالنا كامل. وهنايا بالنسبه للناس ايضا اللي عندهم جهاز المناعه ديالهم يعني ضعيف بزاف، فهاد الوصفه هذه كتقوي عفوا لهم جهاز المناعه وكتنقي ايضا الجسم ديالنا. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا غادي نوضع هنايا القرنفل اولا المسمار. بطبيعه الحال ما غاديش نوضعوا على هذا الشكل هذا، يعني ما غاديش نوضعوه هو هكا ما مدقوقش اولا ما مطحونش. غادي كتلاحظوا معايا القرنفل اولا المسمار هنايا عندي مطحون كيف ما كتشوفوا. غادي ناخذوا فقط راس ملعقه، ما غاديش نقويو، غادي ناخذوا راس ملعقه كنضيفوها هكا كنحركو. هنايا كما قلت لكم المحلول ديالنا فهو سخون، ضروري هاد المكونات ما نضيفوهم والمحلول ديالنا سخون. وين الثاني اللي غادي نوضع في هاد الوصفه هذه كيف ما كتلاحظوا اللي هي القرفه اولا الدارسين، فهي معروفه بالقرفه اولا الدارسين في الدول العربيه. هنا غادي نحتاجوا واحد الكميه من القرفه. هنايا بالنسبه للناس اللي عندهم هاد القرفه اعواد فيضيفوا منها تقريبا قد هكا. وكيف ما كنقول لكم المحلول يكون ساخن. وبالنسبه للناس اللي ما متوفرش عندهم هاد القرفه فغادي نوضعوا قرفه مدقوقه اولا مطحونه، غادي نوضعوا منها واحد الكميه. هنايا كنفضل هاد القرفه مطحونه حيت كتعطينا نتيجه احسن. وبالنسبه للقرفه فحتى هي كنوضعوا منها غير واحد الكميه اللي هي بسيطه اولا قليله فحال القرنفل، ما كنوضعوش كميه اللي هي كثيره. وكنخلطوا بطبيعه الحال هاد المكونات. كيف ما قلت لكم المحلول ديالنا خصو يكون ساخن باش نديروه. صافي كنخلطوا مزيان. مباشره هنايا انا غير حيت كنسجل الوصفه باش بقيت فيها هاد المده، يعني كنوريكم المكون وكنشرح لكم. اما نتوما تكونوا حاطين المكونات، يعني ملي كيسخن لكم داك المحلول فكتكبوه مباشره وكتوضعوا المكونات وكتمشيو للمكان ديالكم اولا البلايصه ديالكم اللي كتنعسوا فيها اولا الفراش ديالكم ديال النوم، كتمشيو مباشره وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبه لهذا المحلول كيفيه الاستعمال ديالو فهي جد سهله وبسيطه كيف ما كنقول لكم دائما، حيت المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعيه، مكونات اللي كتخلصنا من المشاكل اللي كاينين في هذه الفتره هذه. ما نقولش لكم النتيجه اللي غادي تحصلوا عليها، غادي تحسوا ملي غادي تشربوه يعني
غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق، وهذا الشيء راه عادي، حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعه الوصفه فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجه مضاعفه. هنا بالنسبه للوصفه ديالي كيف ما قلت لكم غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعه الحال، وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معاكم، وغادي تبقاو مغطيين. فما تنوضوش، حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل، وفي الليل بطبيعه الحال هذه الوصفه كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجه وما كتخدمش معنا. يعني كنستعملوها بالليل كنشربوها وكنتغطاو وندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجه. المهم ديك الساعه نتوما حتى يديكم نعاس على خاطركم. صافي هذه هي الوصفه، هي جد سهله وبسيطه وكتعطينا نتائج رائعه كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد. ديروا لي لايك باش هكا تعمل فائده على الجميع وكلشي يستافد كيف ما قلت لكم من هذه الوصفه. وبسلامه عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله، تبقاو على خير.